منقبة، ثم أنت يا باب الله يا حسين، أنت شهيد هذه الأمة، يعني أنك تقتل بأرض كرب وبلاء، يقتل أولادك وأهل بيتك وتسبى نساؤك وحريمك. ثم دعا عينيه في أهل بيته وقال الله خليفتي عليكم وكفى بالله خليفة. فصاح جميع أهل بيته وبكوا بكاء عاليا. ثم أغمي على الإمام وأفاق وقال هذا حبيبي رسول الله، وهذا عمي حمزة، وهذا أخي جعفر، وكلهم يقولون عجل قدومك علينا فإنا إليك مشتاقون. قربت لحظات الوداع بأمير المؤمنين، فليقلع كل من نام على رأسه إكراما لأمير المؤمنين. ثم إن أمير المؤمنين عليه السلام عرق جبينه ولا زال يذكر الله كثيرا. أخذ يمسح جبينه بثوبه. قال له ولده الحسن أبا ما لي أراك تمسح جبينك بثوبك. قال بني سمعت جدك رسول الله صلى الله عليه وآله يقول إن المؤمن إذا دنا منه الموت عرق جبينه وصار كاللؤلؤ الرطب وسكن أنينه. ثم إن أمير المؤمنين عليه السلام أدار عينيه في أهل بيته وقال أستودعكم الله جميعا، الله خليفتي عليكم وكفى بالله خليفة. ثم قال وعليكم السلام يا رسل ربي يا ملائكة ربي، لمثل هذا فليعمل العاملون، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أجركم الله. ثم استقبل القبلة مدد رجله أسبل يديه غمض عينيه ثم فاضت رحم الله من نادى وإماما، رحم الله من نادى وسيدا، رحم الله من نادى وعليا. اليوم فلتسكب الأيتام عبرتها ولتترك الصبر لكن تصحب الجزع. هذا ابن ملجم قد أرداب حسن. أهل دار اليوم من أردع ومن صرع. يا طال الشيخ خذ لك علامة وقف على ربوة تهامة ونادي النبي وباجي عمامة. قلهم أبو حسين ما تم
وصيامه لف العيد ولادتهم والله لف العيد حرق قلبي للحوراء زينب كأني بها العيد مجبل والحزين زايد علي عاين الدار المرتضى من خلي أمنية كل يتيمة محلى الأبواب بالعين لو جمع أولاده ولبسوا الزينة على جاري العادة ورفرف عليهم بالعناية طار السعادة يطيب القلب وتكون عيشتهم هنية واحنا ابونا قبل عيد ب9 ايام سافر وخلانا وقعنا بعد ايتام يا نصاب يا نصاب لك ماتم يا حامل جار يا نصاب يا بودمع عليك مثل السيل يا نصاب يا ريت تصوبك بالسيف يا نصاب وتظل سالم يا حماي الحمية اي والله وتظل سالم يا حماي الحمية. صار لك 3 ايام تبكي على امير المؤمنين ما ادري شو بعد بشي تعبت من البشي يا الشيال يا الشيال يا الشيال نعش بويتك يا الشيال يا الشيال نعش بويتاني أبعات ويقصر لساني لا يبرد مجلسه وقت المصيبة وعد أمير المؤمنين على صاحب المصيبة وقل له أبو ماذا لدهاني من كسر ضلع والفاني واليوم كان صواب ثاني ويا واليوم جاني أصواب ثاني فقد والدي غير الوالي شايفين اللحظات الأخيرة لما يجيبون الميت الجنازة إلى بيته يودعونه هكذا شلت من العلويات ودعا أمير المؤمنين هذا نعشونه ونيتكم تودونه خويا النعش مال الضيق خويا النعش خلوه هذا نعشونه ونيتكم تودونه خويا النعش مال الضيق ويا النعش غفيلي هذا ابونا علي جاي نمشي على مصور عزيز الابو ما ينعاف ما نقبل تدفنون يا ابو يا عزيز الابو ما ينعاف ما نقبل تدفنون هبتنا وعمود البيت نبقى شلون من دون
كان يقعد نحاكي نشوف وش بيه وشلونه ومن يسمع بكي زينب لابد يفتح عيونه. ايوه عليا يا ابويا من يسمع بكي زينب، من يسمع بكي زينب لابد يفتح عيونه. ابونا المرتضى الكرار ووقته وتشيعه قل للحسن يا حسين بس كم يوم عفونه، خواتك عصب بالتابوت ما يرضى تشيلونه. اخذ بعيد المشيعين حسنه لا يسمعونه، شلون على الجنازه نجول والوادي يشوفونه. اسئلك عمي اغاتي شباب، اسئلك امير المؤمنين غسلوه؟ جاوبني. غسلوه امير المؤمنين؟ كفنوه؟ شيعوه؟ جاوبني. غسلوه؟ كفنوه؟ شيعوه؟ دفنوه؟ حرق قلبي على الذي بقي مسلم ولا تكفر. ايوه حسين. انا لا تابوت عندي ولا قبر محفور. انا لا تابوت عندي ولا قبر محفور، لا ما يوصل يا حسين لا كافور. يا عمي ميتنا شلون ندفنا نغسل نكفنا شلون؟ عادة الميت يحضر. انع وياي. عادة الميت يحضر، هذا جايب معي هذا يغس، هذا جايب جفن هذا يفص. عمي هذا يحفر قبر هذا ينزل. يا اهل العالم هذا يحفر قبر هذا ينزل. يا عادل ما جراها بكربل، ظل 3 ايام من سيد الملك. شباب اخاف هنا صحت وحسينا، اخاف هنا صحت على الحسين. ترى هناك بكربله لا صايحه على ابن ام صاحت ولا نايحه على حسين ناحت. ترى النايحه للشامره. يقول الشاعر ماجور يا بحسين ماجور، نايم وصدر حسين بس. يا الله نايم وصدر حسين مكسور. على العاده نودع ان شاء الله. ايدك على صدرك وقوم وياي وننظر على امير المؤمنين. يا الله يا الله. باكر نصبح يتامى راح ابونا مودع الله بالسلامه. راح ابونا باكر نصبح يتامى راح ابونا مودع الله بالسلام. بيك حيل تنطم يا ولا اوجع صدرك ايدك يفوت. راح ابونا باكر نصبح يتامى راح ابونا مودع الله مودع
بالسلامة إلك إلك وباكر نصبح يتامى راح أبونا مودع الله وبالسلامة راح يا زينب علي حامي الحامية استعدي بعد الأرض الناظرية هناك تنتظرك يا زينب شمرزية وبعد يوم الطاف يسمونك سبية راحمونا وللسبيل أول علامة راحمونا مودع الله والسلامة مودع الله والسلامة باكر الصبح يتامى ودع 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 والسلامة اليوم آخر يوم وجهه بيشعنو باكر يغطيها بوج تراب والقبور ويلي عليك يا علي يوم آخر يوم وجهه بيشعنو باكر يغطيها بوج تراب والقبور قومي وادعي العقيلة بقلب مجموع وانت وادعي لا تلك ميراث مطبور راس مطبور راحمونا وكم قلب ينعى إمامه الله الله مودع الله وبالسلام صيحوا يا الله باكر نصبح يتامى راحمون مودع الله أعد باكر ليه ساكت عمي وين ما كنت جاوب الله مودع الله هذه يا زينب الحيدر آخر انفاس قومي وادعي من قبل ما تشيع الناس يموت ابوك وتبقى تنزف طبرة الراس ومثل باكر عن نهر ينطبر عبر راح ابونا صح راح ابونا وكافلك ينطبر هامه راح ابونا مودع الله والسلامة صيحوا يا باكر صبح يتامى بكثر ودلع ابكي ابكي ودعيها اليوم آخر يوم يمك ودعيها اليوم آخر يوم يمك باكر جفوف الحنينة ما تضمك باكر جفوف الحنينة ما تضمك الزهرة ما هي وتصبر هذا همك علي عافك زينب ورايح لأمك راح ابونا علي ما تم نصيانه راح ابونا مودع الله بالسلامة صيحوا يا الله
باكر نصبح الله. هلا بيك شلون عزاء هذا؟ مو فقط هالطبرة يا زينب تشوفي، مو فقط هالطبرة يا زينب تشوفين، بعد عندك كم اخو هناك تنظرين، كافيك طبرة على راسه وسهم بالعين، كافيك طبرة على راسه وسهم بالعين، واصعب مصيبة يا زينب راس الحسين، واصعب مصيبة يا زينب راس الحسين. يطبرون اسمع على راس 12 ضربة يطبرون، رحبونا مودع الله بالسلامة راح. ومو فقط الطبرة يا زينب تشوفي، ايدك مو فقط الطبرة يا زينب تشوفين، بعد عندك كم اخو هناك تنظر، كافلك طبرة على راسه وسهم بالعين، واصعب مصيبة يا زينب راس الحسين منك، واصعب يا بن عم المصطفى ومغوارها، يا بن عم المصطفى ومغوارها، اعداك فازت يا ابو حسين بعارها، اعداك فازت يا ابو حسين بعارها، اعداك فازت يا ابو حسين. يا علي يا علي يا علي يا بالحساسين، يا علي يا علي من وجهها العتب، منه كان الغدرتك هو السبب، هذا حق الجيزة وكل ذاك التعب، يلجن السور لها حامد يارها، يلجن السور لها يا علي يا علي، حشمت ذاك النذل واختارته، هلا بالملجم بالسيادة وعدته، رادته لاسلك ينفذ ضبرته، غدته بسم وحقد بتارها، غدته بسم وحقد حشمت ذاك النذل واختارته، هلا بالملجم بالسيادة وعدته، رادته لا سكينة في ضبرته، غدته بسم وحقد بتارها، غدته بسم جعلنا بالملجم الشخصك يا غيور، وانت صايم قايم بخير الشهور، طبرته لراسك غيده دمك يفور، صيبتك للحشر تبقى اثارها، صيبتك للحشر تبقى بذكر جرحك يا علي ونسف الدماء، قلوبنا تنزف يا حماي الحمى، بذكر جرحك يا علي ونسف الدماء، قلوبنا
ونسألك اللهم وندعوك ونقسم عليك بإمامنا أمير المؤمنين عجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره وأعوانه واللائذين تحت لوائه والمستشهدين بين يديه. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يجيب المضطر إذا دعاه، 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه. يا الله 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 يا الله. اللهم عجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره وأعوانه واللائذين تحت لوائه والمستشهدين بين يديه. اشف مرضانا ومرضى المؤمنين والمؤمنات، سلم المرضى المنظورين، مرضى هذا الجمع الحاضر، وحوائجنا وحوائج المحتاجين، سيما من سألني وسألكم الدعاء، سألكم الدعاء جميعا. اجعل عواقب أمورنا إلى خير. الأخوة القائمين على هذا المهتم الشريف قدام أمير المؤمنين، تقبل اللهم عملهم، اجعل قلوبهم وقلوبنا ودورنا جميعا إن شاء الله عامرة بذكر أهل البيت ومحبتهم. ارحم موتاهم برحمتك الواسعة. إلهي بأمير المؤمنين كل طالب ذرية ارزقه الذرية الصالحة بالقلب العاجل، ولأرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات المؤمنين والمؤمنات. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات. ان شاء الله